الverb stare فعل يبقى io sto انا ابقى tu stai انت تبقى lui sta هو يبقى lei sta هي تبقى formale lei sta حضرته او حضرتها تبقى noi stiamo نحن نبقى voi state انتم تبقون loro stanno هم يبقون الverbo stare فعل يبقى له عدة استعمالات في اللغة الإيطالية stare in piedi أبقى واقف stare zitto ابقى ساكت stare attento ابقى حذر وكذلك الverbo stare يعبر عن حالة الإنسان sto bene وحسوا في صحة جيدة وحسوا في صحة جيدة استو مالي وحسوا وجع وحسوا شيء سيء إيو استو إن سيشيليا أنا قاعد في سيشيليا إيمياي جينيتوري ستانو إن تونسية عائلتي يقعدون في تونس فاطمة ستا عليتو فاطمة قاعدة في السرير دوفي ستا كارميلو أين يقعد كارميلو كارميلو ستا أكازا كارميلو قاعد في المنزل فاطمة ستا بير ديفنتاري ماما فاطمة بصدد أن تصبح أم محمد ستا بير ديفنتاري بابا محمد بصدد أن يصبح والد لوكا ستا بير اريفاري كوي لوكا بصدد الحضور هنا الverb stare يستعمل ايضا عندما نريد ان نعبر على فعل بصدد الوقوع الان مثال محمد ستا لابوراندو كون كارميلو محمد قاعد يشتغل مع كارميلو فاطمة ستا ريبوزاندو اكازا فاطمة قاعدة تستريح في المنزل io sto parlando con Carmelo أنا أتكلم مع كارميلو الآن يعني io sto andando in Tunisia أنا قاعد أحضر نفسي للسفر إلى تونس io sto parlando in Italiano أنا قاعد أتكلم اللغة الإيطالية